السلام عليكم. طبعا حضراتكم شفتوا العنوان اللي انا كاتبه على الحلقة دلوقتي، فجريتوا جري تشوفوا ايه هي الكبسولة اللي تخسس 5 كيلو في مدة اسبوع بدون اي نظام غذائي. برضو زي اي حد بيكتب الحل السحري للقضاء على تساقط الشعر، شعرك هيطلع تاني يوم، الحق استخدم ديت عشان هتكون لك عضلات تالت يوم. العشبة ديت هتستخدمها هتجيب معاك نتيجة بنسبة 100%. زيت هتستخدمه هيمنع تساقط الشعر بنسبة كبيرة. كل ده اقسم بالله الناس بتضحك عليكم فيه. مش كل حاجة بتبقى موجودة على السوشيال ميديا بتبقى صح بنسبة 100%. ومش كل حد دلوقتي بيتكلم في المجال الطبي بيبقى طبيب او صيدلي او متخصص في الطب او الدواء او الصيدلة. ناس كتير بدأت تطلع تتكلم كتير قوي ملهاش علاقة بمهنة ولا الطب ولا الصيدلة ولا بالدواء. حضرتك لما بتدفع فلوس في الدواء اللي مكتوب عليه على السوشيال ميديا انه بيخسس 5 كيلو لمدة اسبوع، بتخسر 3 حاجات. اول حاجة بتخسر فلوس انت دفعتها، لان الكورس بتاع الدواء بيجيلك عن طريق شركة شحن بحوالي 1500 او 2000. ناس كتير والله بتجيلك بتبقى جايبة الدواء ده وبتقول بسألها بكام، بيقول لي بكذا. طيب تاني حاجة، هل انت تعرف الدواء ده عبارة عن ايه؟ تالت حاجة، الدواء اللي ما بيتباعش داخل الصيدلية ده بيبقى غير مصرح بيه من وزارة الصحة. حتى لو مكتوب عليه مصرح بيه من وزارة الصحة، لو مصرح بيه يتباع في صيدلية هتلاقيه متوفر في كل الصيدليات. العلبة الصفيح اللي انت بتجيبها دي مبدئيا المكتوب الشريط فيها 6 كبسولات. والله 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 الدواء ده موت ناس كتير، عمل اكتئاب لناس كتير. هو صحيح بيخسس بس بيشتغل على مركز الشبع والجوع في المخ. ممكن يعمل لك اضطرابات نفسيه، يسرع لك نبضات القلب، ممكن يعمل لك حاجه اسمها سادن ديس اللي هو الموت المفاجئ. والله اثر لناس على الهرمونات بتاع جسمها، والسيدات اكتر من الرجاله. اثر على هرمونات الغده الدرقيه. اضراره اكتر من ان هو بينفعك. الدواء ده انت ولا تعرف عباره عن ايه، ولا تعرف مصنوع فين، ولا تعرف اي حاجه عنه. كل اللي تعرفه عنه ان هو بيخسس، اكتر من كده ما تعرفش. ما تثقش في اي دواء ما بتجيبوش من الصيدليه، ما تثقش في اي دواء مش مكتوب عليه مصرح من وزاره الصحه وبيتباع في كل الصيدليات. في صيدليات بتشتغل في المستورد، والمستورد ده برضو غير مصرح بيه. دي حاجه. الحاجه تاني، في صيدليات بتشتغل في العلب الصفيح اللي انا بقول لك عليها ديت، وده لو التفتيش راح له اصلا ده ممنوع. هو عايز يبيع وخلاص، عايز يستفيد وخلاص. اسأل عن الدواء اللي تستخدمه الطبيب او الصيدلي اللي انت بتثق فيه. بلاش تستخدم اي ادوية عن طريق النت عمال على بطال. الوصفات السحرية اللي الناس بتقولك عليها ومشروب مش عارف ايه، والله مش صح. والله بيطلع يتكلم عن تساقط الشعر وهو بيبقى عنده تساقط شعر واصلع اصلا مش ايجابي، ما بيجيبش نتيجة. كل ده كلام، ويقول عناوين رنانة ويقول جمل ساحرة عشان خاطر يبقى عنده ريتش، وعشان يجمع شوية لايكات، وعشان يجمع شوية كومنتات عنده، ويبقى عنده عدد متابعين كتير. والله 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 ما صح. خاف على صحتك، ما تستخدمش دواء غير من الصيدلية. خليك واثق في اي دواء هتجيبه، اسأل عليه الصيدلي اللي انت بتثق فيه او الطبيب اللي انت بتتعامل معاه. بلاش نتعامل مع وصفات النت ان هي كلام صح ومناسب لكل الناس. في ناس بتطلع تتكلم على ادوية كتير، والادوية دي ممكن تكون مناسبة لفئة معينة بس ما تنفعش للحوامل، ما تنفعش للاطفال اقل من 6 سنين، ما تنفعش للناس الرضع، ما تنفعش للناس اللي عندها ضغط، ما تنفعش للناس اللي عندها سكر. وما بينوهش عن الاثار الجانبيه او ان هي ممنوعه الاستخدام لفئه عمريه كذا او لمرضى كذا. حاول تسال على قد ما تقدر. ما تسمعش كلام كل السوشيال ميديا زي ما هو بيتقال بالظبط. تحري الدقه. اشتري الدواء بتاعك من الصيدليه. تمام. يا رب. اللهم بلغت، اللهم فاشهد. شكرا.